السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي Les Délices d'Inès. قبل ما نبداو الوصفات تاعنا نصليو ونسلموا على الرسول عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Alors اليوم جيتكم بوصفات عديدة ومتنوعه. جيتكم ب la pâte feuilletée، عفوا، la pâte feuilletée و الكوكا وشربه، شربه vermicelle حمراء. Alors هنايا بلا ما نطول عليكم، عندي كيلو تاع الفارينه، voilà، كيلو فرينه يقابلوا كاس الا ربع لاتاي، لاتاي تاعنا هادوك تاع الصغار، هادوك هكا كيما راكم تشوفوا في الصوره، ماشي هادو اللي راهم دركا كبار ولا. نزيدوا لها الملح ونزيدوا لها الماء يكون من العين او الماء بارد، هذا الوقت تاع العين ماهوش سخون، المهم يكون مليح شوية بارد. ونلمو كما راكم تشوفوا معايا هنا، ما راحش نقطع حتى حاجه، راح بالك يجيكم شوية طويلة les étapes، mais غير باش نوري لكم، الله غالب، surtout la pâte feuilletée فيها بزاف les étapes لازم ما تراطيوهمش. وهنا راني مزربه quand même، mais راكم تشوفوا واش راني ندير. كما قلت لكم لموها bien، ما ديروها يابسة ما ديروها طريه. وهاد la pâte feuilletée هذه اللي يديروا بها الميلفاي، فهمتوا؟ ماشي اي pâte يديروا بها الميلفاي، هذه يديروا بها الميلفاي ويديروا بها المملحات. Voilà، ما تجيش هذيك اللي تتفتفت تروح لكم كامل الفتات، تجي مقرمشه mais sans exagérer، تجي تتفتفت mais ماشي حتى تروح كامل. هنا عندي معاها 500 غرام زبدة التوريق، كل كيلو فرينه نديروا له 500 غرام زبدة التوريق. هنا كنت تشوفوا كي ترابيوها قبل، ترابيوها وتحلوا قبل la pâte تاعكم. Voilà، حلوها bien، حلوها رقيقه، عاونوا روحكم بالفرينه mais ما تكثروش، à part الا شفتوها vraiment لصقت وما حبش تتمشى لكم، parce que ما تحبش بزاف الفرينة هاد الزبده، هاد la pâte تاعنا، sinon الطبقات كيفاش نقول لكم ما يلصقوش هكا مع بعضهم كي تطويوها. Alors voilà، نمشيو كامل الزبدة تاعنا partout، ما نخلو حتى بلاصة ما فيهاش، ونروليو العجينه. Voilà، روليوها حتى للفوق، من بعد نجيبو التحتانيه ونغلقو من الفوق. دوك تشوفوا، voilà، شوفوا، نغلقو bien، سوديوها مليح باش ما تخرجلناش الزبدة من الاطراف ولا من القدام. دوكا نطابوتيوه بالحلال، ومن بعد باش نبداو نحلو باش نثبتو هذيك الزبدة تاعنا تقعد في بلاصتها. Voilà، دوكا نحلو. الحلال تاعي انا شوية عياني وشوية صغير، نتوما ديروا بواحد كبير. ونحلو هكا كيما كتشوفوا بالعض، كتشوفوا كيفاش هي جاية la pâte هايلة تجيكم. Voilà، كتشوفوا انا مانيش دايرة بزاف كاع الفرينة، من داك برك وين ندير لها شوية كي نشوفها ما تمشاش. شوفوا هنا راح نديروا ال premier double tour، هذا يقولوا له double tour، ودائما الطويه تجي على يدكم اليمنى باش ما تنساوش، باش ما تغلطوش، ديروها على يدكم اليمنى، بعد ما يهمكمش est-ce que تفتحوا بالطول ولا بالعرض، المهم دائما الفتحة تجيبوها على يدكم اليمنى. وكملوا افتحوا من ومن، الا حبيتوا تقلبوا تاني كنت تزيدوا تحلوا اقلبوها. هنا ديروا الفرينة من داك كما قلت لكم، تعاونوا روحكم بها. Voilà، انا هنا طويتها غير باش نفتحها bien ونشوف. Voilà، كفاتني. هاي ليك deuxième double tour، تجيبوا الاطراف للوسط ومن بعد تزيدوا تقلبوها. نزيدو نحلوها هنايا. هاوليك le troisième double tour، ونزيدو tour واحد دوك تشوفوا. ساهله، ماشي كاع compliquée، وتخرج لكم ناجحة 100% وهايله. هاد العجينة تقدروا تخلوها حتى 3 ايام، 4 ايام في ال frigidaire، mais في ال congélateur ما ننصحكمش، parce que ما فيهاش، ماهيش كما اللي تتباع، ما فيهاش مواد حافظه. Voilà. دوكا نديرو tour واحد، نغلقوها على ثلاثة، ماشي كيما درنا les deux étapes الاولين. هاي ليك 1 2 3، شفتو؟ نزيد نفتحها هنايا، ماهيش ما كفانيش le tour. هنا تالمو الزبدة شدت روحها ومن بعد تولي شوية شغل تعاصلكم في الحلان، mais معليش forcez عليها تجيكم النتيجة bien. هاي ليك دركا la pâte تاعنا راهي وجدت، ودوك تشوفوا ال feuilletage تاعنا كيفاش جا. هنا تعرفوا الى راهي ناجحة ولا لا. لا la pâte تاعكم انا دوك نقسمها على زوج ونحطها في الفريجيدير ما بيد ندير تشكتشوكه تاعي. شوفوا كيش تجي. باش تقشاو يبان جا هايل هذاك التوراق. Voilà هاي ليك كملنا الزبدة la pâte feuilletée تاعنا. انا درت غير بنص واحد parce que ال plateau اللي راح ندير به صغير، النص الاخر احتفظت به نزيد على يومين ثلاثة نخدم به حاجة واحدة اخرى. هاوليك وريت لكم كيفاش درتهم في les petits sachets هذوك تاع ال congélation، ونحتفظ بهم في الفريجيدير. هنا جيت ندير تشكتشوكه تاعي، بصل، طوماطيش، فلفل حار، فلفل طرشي احمر وخضر. نتوما doublez ال quantité الا راح ديروا في بلاطو كبير. انا دوك تشوفوا البلاطو تاعي كيفاش جاي. شوية طوماطيش تاع الباطا، شوية هريسه نحبها انايا، ماشي حارة هاد الهريسه، mais نحب ال goût اللي تمدو في الماكلة. ملح، فلفل كحل وزيت، ونديروها طيب. ما نديروش معاها الماء، ما نديرولهاش الماء، خليوها غير وحدها تطلق الماء تاعها. ولا شفتو ما كاش ديروها شوية ربع كاس تاع ماء. هنا راح ندير الشوربة تاعي vermicelle حمراء. عندي هنايا الدجاج تاعي درت له بصل وخليته يتقلى. هنا راهي طابت لي التشكتشوكه تاعي، كتشوفوا نخلوها تنشف كامل من الماء. هاني وريت لكم هنا ما فيهاش كامل الماء. نزيدو طوماطيش، نزيدو شوية هريسه، فلفل كحل، ملح، وراس الحانوت. هذا واش نسحقو في هاد الشوربة تاعنا. حميصه، ديروا حميصه، انا ما درتش. فلفل عكري تانيك، تحبوها حارة زيدوا لها فلفل الاحمر هذاك الحار. Voilà نديروا الملح ونخليوه يتقلى الصح كامل في التقليه هذه. وهنايا بعد ما تقللنا كلش نمرقوه بالماء سخون. هنايا بعد ما بردت التشكتشوكه تاعي جيت نحل النص هذاك تاع la pâte feuilletée، نحلو. دوك تشوفوا البلاطو تاعي انا هنا حليته، و tellement ال plateau صغير جاني هاد النص برك دار لي وحده من الفوق ومن التحت. شوفوا شفتوا البلاطو تاعي قد منه. Voilà الزوائد هادوك شوفوا ما يفسدوا لكم ما والو، لميتهم كامل. دوك نوري لكم كيفاش ديروا لهم، وتنعاود نفتحهم وندير به الطبقة الفوقانيه، نغطي به la farce تاعي. هاي ليك شوفوا راح لي المقطع كيفاش. مهم ما نلموهمش، نحطوهم فوق بعضهم كيما نديروا للعجينه تاع الصابلي كي تقعد لنا. شفتوا كي تقعد لنا العجينة تاع الصابلي كي نطبعوا هذيك تلموها وحده فوق وحده، وحده فوق وحده، وتخلوها ترتاح شوية وتحلوها. ابا هكاك انا ما خليتهاش ترتاح هنايا. Voilà، ومن بعد نتوما la farce، كل واحد يدير واش يحب. انا زدت لها شوية فروماج، نتوما تحبوا تزيدوا ال thon، تزيدوا الزيتون، تزيدوا الفروماج، واش تحبوا. هنايا كل واحد يدير كما يحب. راكم تشوفوا هنا كيفاش غلقتها من الاطراف باش ما تتحلليش. هنا عندي صفار بيضه، وهنا تقطعوا، mais ما تقطعوش، تطراسيو برك. ما قطعتش هنا، ما فتحتهاش، طراسيت برك من الفوق. عاودت وليت الشوربة تاعي. هنايا نحيت لها الدجاج، فتفتتو، درت ال vermicelle تاعي. Voilà، شوية برك، شفتو انا مانيش دايرة quantité بزاف تاع الشوربه. وخليوها تغلي يا ربي 2 دقائق 3 ونطفو عليهم. بعد وحدها تعاود تثقال باش ما تجيكمش معجنه. 2 دقائق 3 ونطفي ونخليوها هكاك تكمل طيابها وتكمل تشد روحها. شوية نعناع يابس و voilà. انا هنايا فاتتني la vidéo، ما وريت لكمش la décoration. Voilà، درت لها الزيتون، شوية معدنوس، هذا ما كان. كل واحد يدير على حساب ال goût تاعو. هنا راني نقطع لكم في وحده باش تشوفوها. شوفوا كيفاش جات روعه. كما قلت لكم، شوفوا تتفتفت، mais ماشي هذيك اللي تروح كامل فتات في الارض. وهنا راهي سخونه. Voilà، هاي ليك الوصفة تاعي مع الاخر. هاي ليك هذيك الكوكا تاعي. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى تجربوهم وينجحوا معاكم ويعجبوكم. نتمنى ديروا لي j'aime و abonner، وفضلا وليس امرا. وصحة فطوركم، صحة رمضانكم. نتلاقاو في la prochaine vidéo. نخليكم في امان الله وحفظه، والسلام عليكم.